في هذه ما اكثر مهمشه ومنسيه من قبل 56 سنة. نحن سي المرزوقي هذايا ومع كامل احتراماته لشخصه، فهمني، تعدى مرتين علينا كل قنطرة عملنا وكادوا ولا وقف ولا حسب ولا ولاد عيار، اللي ولاد عيار قرابة فهمني 3 ولا 4 ملايين في تونس، فهمتني؟ ما حسبناش وما اعتبرناش خلاص وما اعتبرناش في الخريطة، فهمني؟ وهما راهو لزونا للشيء هذاي، واذا ماهوش مش يجي هو، واذا ماهوش مش يجي هو، وكيما مشوا لسيدي بوزيد وكيما مشوا للقصرين، ويلزم يجيب حاجة معاه، يلزم يجيب جيابه مليانة. ونزيد ناكد مرة اخرى يجيب الولاية في دي، يلزم يجيب الولاية في دي، فهمني؟ اذا ما جابش، اذا ما جابش الطلبات هذه، اذا ما جابش الطلبات هذه، اذا ما جابش الطلبات هذه، راهو مش ندخلوا في تصعيد اكثر من هك. وماهيش ولاد عيار في مكثر، راهي ولاد عيار في الساحل وفي قصر هلال وفي حي التضامن ومتفرعه في الجمهورية الكل. اذا يحبوا فهمني يوصلوا فهمني لمصر المشيبايه ما يتلفتوش للبلاد هذي. وهاكم ريت ولاد عيار بدو يتحركوا، رانا مش نساعدوا، رانا مش نساعدوا، رانا مش نساعدوا، ورانا ما نحلوا الكياسات، فهمني؟ والضراب العام هذا ما نحلوه، الما يجي المرزوقي وجبالي لهنا.